هاد ال personnage اخر طلع ليا السكر، ما عقلتش على سميت راجلها. هي واحد البنية ما عندها ميدار، صحاب لها راسها عمر شي حد ما تزوج من غيرها، ولا عمر شي وحده في المغرب غتزوج غيرها. زعما متفقين في هذا الموضوع، هي بوحدها. وهي تبارك الله الصلاة على النبي عليه سيدي، ما عارفه سميتو، تيفيق من النعاس، ها هو سيدي تبارك الله الصلاة على النبي عليه فطر الفطور، ها هو عرفتي النقا وصحاباتها النقافات خدامين معاها، وهي ها هو خلاني نسوق الطوموبيل، ها هو عمر البوطه، ها هو سيدي فلان دار ما عرفت شنو، ها وصحاباتها تا هما من اللور تيقولوا لها هاي، وهي ها هو، هما ها هي هاديك. ربي اختي بعدا منين تحيدي دوك les bagues ديالك، ضحكتك راه ممكن توصلنا، راه دابا الان باقي حاجز بيناتنا ما بيننا وبين ديك الضحكة. ثانيا اختي الله يرحم ليك بها الوالدين، راه ماشي بوحدك اللي عندك حنون، راه كنا عندنا داكشي تبارك الله الصلاة على النبي، كنا ممكن نديرو العجب، وراه كنا تيهزو لينا البوطه الا خوات وحق الله، زعما خوات البوطه غيمشي يجيبها، ما يمشي يجيبها ما يلقاش ما ياكل، يعني ماشي بالضرورة يهز ديك البوطه وتصوريه هاز البوطه ونقلبوا البوطه وديريها لينا في فيسبوك وتقولنا ها هو سيدي عبد الله عمر البوطه، وانا ضمن الكافات اللي عندي يقول لك والله لا عمر البوطه، وحنا مالنا كل عام كل عايشين ومعاك اختي هكا، ربي لا ما عقينا منك راه قهرتينا. العرض الله انت ودوك النقافات اللي عندك راه درتي ليا الفقصه، شفتي ها الحلو، ها الحلو سميتو مازال سميتو انا كنت كنهضر عليه دابا طلع عليا زوينة كيضحكنا. وفتيات كتجي عندي صاحبتي كتدق عليا في الباب، كنقول لها شكون، كتقول لي انا فتيات، كنعرف الحنونه انت تقول لي تدق عليا ودوك les bagues بالاخص فهمت. والخرقه شوفي مزيان ديري الحجاب، مزيان كون ديري الحجاب. الخرقة ما كنديروهاش من هنا، كنديروهاش من هنا، من هنا لا، من هنا وجهك طويل، وجهك طويل ما ديرهاش من هنا. لبسي شي طاقية، لبسي شي طاقية باش تجمع لك شعيرك وتجمع لك الجبهة اللي عندك من هنا، voilà هاد la partie، ومن بعد ديري le voile هكا فهمت. ما تبقايش تنزليه من هنا و les bagues من هنا ومن عاوش لك، وواحد التناقض ما بين الطوموبيل والدار، يعني باش تكون عندكم طوموبيلات في داك المستوى c'est très bien، ولكن باش تكون عندك طوموبيلات في داك المستوى خصك الدار ديالك تكون هي في داك المستوى. اذا داك التناقض حبكوا شوية السيناريو انت وسيدي عبد الله الله يخليك، حبكوا انت وياه السيناريو، طلعتوا لينا داكشي ما نعرفين. وراه كنا كنفطروا رجالنا كيخرجوا، كنا رجالنا تيخدموا، وكنا رجالنا تيعمروا لنا البوطه، وكنا رجالنا كيعجبهم نجلسوا حنايا في ال volant هو حدانا، وكلنا رجالنا كيديروا معنا بزاف ديال الحوايج اللي ما كان ça sert à rien باش نقولهم في فيسبوك. اذا رحمينا الله يرحم لك بها الوالدين انت وتصاورك والبوطه ديالك وكيقطع مطيشه وانت كتقطعي la dinde وداكشي. الرحمة الرحمة الرحمة.